تعالي بنيتي. ها بابا. سمعيني؟ اي نعم. احنا راح نتفق 3 ايام، ماشي؟ بس لحظة، جاي اكل جزر. حاضر حاضر، 25 وغايب 25. لا شيخ. لا لا، هواي هواي. يلا بنيتي. خليها 10 ب10، انا اتفق، مو عني انا. 10 10 ب10. لا بنيتي لا، حسون بالبركة ان شاء الله. تعالي بنيتي. لحظة، ما خلصت، ما ظل على صفحة. يا الله، يصير ورا مثلا ورا جدار لو انه قبالك؟ لا تصيرين قبال بنيتي. وشريد باكر دا اعقد لكم، باكر تاكلون سمك. سمعك شيخ، احكي. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا حسوني، جاهزوا لي يدي، حاضر؟ نعم. انت احكي وياه، قل لي لزوجتك ومتعتك نفسي. زوجتك نصفي. زوجتك ومتعتك نفسي. بنيتي لا ترتبكين. زوجتك ومتعتك نصفي. لا بنيتي، نفسي. زوجتك ومتعتك نفسي. حسين. نعم، وياك، سمعت. تقدر تتدخل؟ يعني انا عندي شويه، يعني اللفظ يعني ما اقدر الفظ عدل. okay، زوجتك ومتعتك نفسي. لا مو زوجتك. انت، مو انت، لا بنيتي، مو حسين يقول، انت تقولين. ها. زوجتك ومتعتك نفسي. زوجتك ومتعتك نصفي. نفسي بنيتي، نفسي. شيخ انا بابا ما يعني يصح، ما يصح العقد ده، ما تلفظينه صحيح، ما يصح. ما تفهم اليوم. يعتبر شيخ. باطل. انا اليوم ما تفهم، انا مو قصدي يعني احكي عليك، مو انا باللفظ ما اقولها عدل. بنيتي لازم لفظا شرعا لازم تقولي، ما يتم العقد اذا ما تلفظيه صحيح. ها؟ ما يتم العقد اذا ما تلفظيه صحيح. حسين. نعم، وياك، سمعت. ها، تقدر تحكي وياه؟ يعني ما جاي يفهم. ما يعني يصير، ما يصير. بنيتي. إلا انت بنيتي انت. لازم صحيح. اه اي، مو انا ما اقدر اقولها عدل، يعني كم مرات شخص ما يلفظها. اللهم صل على محمد وال محمد. شيخ، ما الفظها. صل على محمد. الله. صل على محمد، مو محمد. قصدي يعني انا نطيح، بس انا ما جاي الفظها عدل. كثير من النساء ترتبك بهيك امور. ها؟ على كيف. كثير من النساء ترتبك بهيك امور. افلح من صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يلا بنيتي، قولي وراي: بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زوجتك ومتعتك نفسي. زوجتك ومتعتك نسبي. لا بنيتي، نفسي. خلي حسين يقولها، حسين. ما حسين يصير. فهم. حسين. فهم. يقولها مكاني، خلي يصير يقولها مكاني. ما يصير، هو ما يصير. ها؟ اول وحده قوليها انت، حتى اللي وراها يقولها هو. زوجتك ومتعتك نسبي. استغفر الله العلي العظيم. بنيتي، نفسي نفسي. يا اخي، رحمة للكعبة، بس افهم علي، مو هي مشكلة، يعني مرات واحد ما يلفظ الشغلات، يعني يلفظها صح. صحيح. يصير شيخ، شو ما ماشي عليك هاي السالفة؟ شو السالفة شيخ؟ ما يصير. قولي نفسي، قولي نفسي، قولي ها؟ نفسي، قولي نفسي. نسفي. نفسي. نسفي. ان فاء سين تاء مربوطه، نفسي. انسافي، انساف مرفوطة، الو. لا بنيتي لا. يابا شيخ، عبرها هاي الكلمة، يا ريت والله. شيخ، خرب يلا. يومك شيخ، انت غير شيخ لطشت على اسمع. ربك. اسمع اسمع، حتى لو احكي، حتى احكي خطا، انا احكي خطا، انت احكي وراي خطا. شو اقول لك؟ احكي وراي، اقول لك لا، عيد وراي، okay؟ خرب اطلسك شيخ، لطشت، شنو حمرت يلا. علي؟ آه، يلا. يلا يلا يلا. الو، وياك. بنيتي. والله. بنيتي. صيح وياك شيخ. زوجتك ومتعتك نفسي. زوجتك ومتعتك نفسي، هسه تمام؟ هسه مضبوطه، زينه. اي نعم. على مهر معلوم. على مهر بلعوم. بنيتي غلط. اه. على المهر المعلوم. هسه لازم نرجع من جديد. تتفحط سيد، رحمة ربك، عندك دراجة سويت بيه. بابا. حسون وليدي، حسون وليدي، حسون وليدي. الو حسين. نعم ها شيخنا. راح اعقد لك انت عليها. خليه هو من عندي علي، صح؟ اي، راح اسويها بالمقلب تمام، يعني تصير هيك ما يخالف، ماكو مشكله شرعا. يلا تمام. حسين، اسمك هو اسم امك وابوك؟ حسين ناصر فهد. والدتك شنو اسمها؟ فهد اسمها. لا لا، حسين ناصر فهد اسمي هذا. ها، العفو، حسين ناصر فهد، ما يصير يجوز يطلب اسم الام. والدته اسمها فهد؟ اي نعم. لا لا لا، اسمه هذا كامل. اسمه كامل. حسين ناصر فهد. حسين ناصر وليدي اسمك فهد. اسمك حسين لو كامل؟ بنيتي تعطينا مجال. حسين. حسين، حسين، حسين. حسين ناصر فهد. عمرك 27 سنه؟ 27 سنة. 27 سنة. والدك والدتك عايشين؟ وعايشين الحمد لله. يقول لك والدك ووالدتك عايشين؟ اي عايشين. ادري تعينهم، يلا ما يخالف. ايه. يلا حسون، الدعاء، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الرحمن. الله الرحمن الرحيم. انا اريد له بس هو. لا، بس هو. تمام. انت ما تدبرينها بنيتي، ما تدبريها، شوي مرتبكه. اي والله انا ما اعرف، والله انا ما اعرف هالامور، الله شاهد، حسين بعرف. اللهم صل على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. حسوني. نعم شيخنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زوجتك ومتعتك نفسي. زوجتك ومتعتك نفسي. على مهر معلوم. على مهر معلوم. قدره 10 ملايين. قدره 10 ملايين. هاي الحاضر والغايب انتم متفقين عليه. اي نعم. تمام شيخنا. ومدة معلومة. ومدة معلومة. أقصاها 10 أيام. أقصاها 10 أيام. 20 يوم خليه عادي. 20 يوم، على مدة أقصاها 20 يوم. على مدة أقصاها 20 يوم. بنيتي، إذا قبلت الزواج قول قبلت الزواج. بنيتي، سمعيني؟ اه العفو، وياك، اي نعم. حسين، اسألها، قبلت الزواج؟ قبلت الزواج. قبلت الزواج، نعم. قبلت الزواج، افلح من صلى على محمد وآل محمد. زواجكم إن شاء الله على خير. يصير موفقين. بيناتنا تمام يعني شيخ لو ما يصير؟ تفتحين كاميرا وياه، تحكين وياه، اذا يريد يشوف شيء مثل وجهك، معانيك، تفاصيلك، من حقك يعني وحقه هو شرعا هذا قدام رب العالمين. رحم الله والديك شيخ. إيه. زحمة، الله يخليك. جسم وهاي ما يصير، صح؟ لو يصير؟ بعد هو اليوم شرعا صار زوجك، يقدر يشوف كل شيء، يعني يقدر يشوف لبستك، يشوف وضعك، عادي. يعني هاي الايام لو يعني الايام الجايه لو باي يوم؟ من هاللحظة هاي إلى 20 يوم، أنا سويت لكم 20 يوم. اني اشكرك شيخ. شيخ، شغله ثانيه، عندي تابعه. مشكلة هاي متابعة. ايوه، قصدي يعني هواي تجينا قسمة، يعني بسبب التابعة جاي يعني الناس يعني تبطل من هاي السالفة. لازم تسوي لك حرمل ولبان ذكر وتجيبي لي قطعة من عبايتك. جاي تنزرف شلون؟ إي، بعد هو لازم نزرفها ونسويها احنا. تمام، اني اشكرك. لازم اشرح. يعني شكرا جزيلا شيخنا. شكرا جزيلا، والله العظيم. بعد ما اوصيك عليها حسوني، ما اوصيك عليها. عمي، واذا صارت لنا قسمة بيناتنا، الله شاهد اعزمك، الله شاهد، اي والله. هذا البياض صار من يمي، وين حسين؟ البياض صار من يمي، البياض مالت العقد مالتكم. رحم الله والديك، رحم الله والديك، الله يخليك، الله يخليك. قلت لك اللي تعزمها على فطور لازم. حسوني. شيخنا. اريد منك باكر لو عقبه تعزمها على باط، على سمك. والله انا احب البط. إن شاء الله الله، يستر إن شاء عليك الله، إن شاء شيخ. الله. الله يستر عليك، انا شلون عرفت؟ مويبيه شانقه يكون باكر اريدها تاكل هي. ان شاء الله. ان شاء الله، الله وديك. توكلها بيدك، ضعها بيها قدام اهلك وقدام وادمك وناسك. قال لي تحكي فيني ويا امي وابوي، عادي احكي وياهم بعد لو؟ بعد عادي تحكين وياهم وتسولفين وياهم، وذا الحجية قاعدة خل تحكي وياك هسه. مو قاعدة هسه؟ لا والله نايم حبيبي. هي قاعد حسوني قاعدها على الصلاة وبشره خل تفرح بيك، قاعدها. ان شاء الله، ان شاء الله سيد، الله يحفظك. سلمنا على ام حسين هواي هواي. الله يخليك، فدوى قلبك، شكرا جزيلا. تجون يمي ان شاء الله، اجيب الوالدة والوالد. والله العظيم ما تقصر، والي من الك من عندي العفو، قطعة محبس انطيك اياها سيد. الله يسلمك ويحفظك بنيتي. والله. انا احب السليمان. الله لا تبي تجيبي لي تجيب يرحمه، السليمان. الله يرحمه، عند اول قبل من توفى يعني عاف عبي استوى يعني مفصلهن، اريد انطيك وحده. والله اتشرف بعباية ابوك. والله. اعتبرها عباءة رسول الله، انا الله شاهد ورسوله. طول عمرك، الله يوفقك ان شاء الله، واحنا نشكرك على وقفتك ويانا الصراحه، وبهذا الوقت انا اسفه اتصلت عليك بهذا الوقت. لا والله انا قاعد، ما واقف، قاعد انا. خاف نايم، خاف نايم، الله عليك. لا والله واقف. ها؟ لا والله بنيتي واقف، وانا الحمد لله راح اقوم للصلاة ان شاء الله، راح ادعي لكم بالصلاه، الله يوفقكم ويستر عليكم، جزاكم الذرية الصالحة ان شاء الله. والله بهذا اليوم. والله. الله يحفظكم ان شاء الله.